الله يعين الواحد. ودازت قدامي ويا امي ويا محلاها، بنت بلادي وشابه. خلي واحد like و partager الفيديو. المهم التجربة الاجتماعية كما العاده، واحد الدري خدام لهيها زومي عليه، نمشيو عنده نشوفو واش عنده شي صديقه في حياته ولا بغى يتيستيها. كاين واحد ال plan في هذا الفيديو، يقدر يربح معايا 200 درهم الا اختار هو باللي غتجيب سميتو، جاب سميتو يربح 200 درهم، ما جاب سميتو اختار ما غتجيب سميتو غيربح 200 درهم. الفيديو اللي بغيت تشارك معايا في واحد التجربة الاجتماعيه. مرحبا مرحبا، تمارة و وكان خدام، لا، الا لا. كنتي خدام ولا شي حاجة ماشي مشكل. ماشي مشكل انت الاول. كي داير بعدا مع شي خدمه؟ ça va واش صافا. مبروكه؟ بخير الله. سالك. المهم انت درت التجارب الاجتماعيه. المهم قبل ما نقول لك التجربة الاجتماعيه، عندك شي صديقه في حياتك؟ خاطب، مصاحب، متزوج؟ عندي واحد الصديق. خاطبها؟ آه. المهم اخويا تقدر تربح معايا شي 200 درهم. انا تندير test، تندير تجارب اجتماعيه، نقدر نتيستي لك هاد البنت، تعطيني نمرتها ونصوني عليها ونقول لها واش كاين شي شريك في حياتك ولا لا، ونشوفوا شنو تقول، واش تجيب سميتك ولا سميت شي وحده. تجيب سميت. لا. تجيب سميتي نربحوها في هذا الصباح هذا. المهم جاب سميتك، قلتي غتجيب سميتك وجاب سميتك كتربح معايا 200 درهم، قلتي ما تجيب سميتي وما جاب سميتك كتربح 200 درهم. شوف شنو انت تختار دابا، تجيب سميتك ولا ما تجيبش؟ غنجيب سميتي نربحوا هاد 4000، راه محتاجينها. وكان علاش تاكدتي بلي غتجيب سميتك؟ راه حيت تايق فيها. واش خطيبتك؟ اه خاطب. مازال ما تزوجتش؟ مازال خاطبه. المهم تقول تجيب سميتك. اه تجيب. قول لي انت بعدا فين خدام؟ انا خدمة خدام هنايا ب 70 درهم و زليز ولا البني ولا شنو؟ في البني وتطلع الخنشه تاع الفوق. تعاونك بعد هاد 200 درهم في هاد العوايش؟ تعاون بزاف، شحال من حاجة تحيد من شحال من محترم يفرض عليك احترامه وترضاه عن شيء بنفسه يحزه. شنو سميتك اخويا؟ سميتي مورا. خويا مراد. المهم تصرفي معك عبد الحق، متفق معايا في هاد التجربة الاجتماعيه؟ متفق معاك. نجربو. نجربوا، حنا معديين هنايا. الله يعاونك اخويا. المهم تقدر تعطيني النمرة ديالها؟ نعطيوك المرة الصغيرة نقي. هاك اخويا. شنو سميتها هي؟ سميتها خديجة. خديجه. قلتي انت مراد. نعم. قلتي غتجيب رباطية. رباطيه. نعم. غتجيب سميتك. غتجيب. نتمنى تاخذ هاد الميساج. الو السلام عليكم. سلام خويا. كي دايرة؟ ça va اختي؟ لاباس عليك؟ امور سلامات؟ الحمد لله خويا، الله يحفظك. تعالى عليك عواش مبروكه بعدا، عيد مبارك سعيد، تعيدي وتعاودي باش ما تمنيتي. ان شاء الله خويا، ربي يخليك، الله يبارك فيك، عينا عليك واش كتمنى. الله يحفظك اختي. قلتي لي شكون معايا ياك؟ اه خويا شكون معايا. المهم معك عبد الحق، تندير تجارب اجتماعية في يوتيوب، وهاد الدقيقة لقيتيني في الشارع وداير واحد التجربة اجتماعية مع واحد السيد، يقدر يربح معايا 200 درهم، يقدر يخسر 200 درهم، وانت كلشي. خويا شكون هاد الدري هذا؟ وهاد الشيء الشخص هو قالنا تيعرفك، هو اللي عطاني النمرة وقال لي سميتك خديجة، ياك معايا خديجة بعدا؟ خويا. ياك ما غالطينش؟ انا راني مخطوبه خويا. خاطبك شي واحد؟ السيد هذا. المهم انت المهم تقدر تعطيني واحد الدقيقة من وقتك الا ما كنتيش مشغولة، وتقدري تعرفي شكون هاد السيد هذا. خويا. المهم كما قلت لك تندير تجارب اجتماعية ويقدر يربح معايا هاد 200 درهم، وعطاني واحد الاسئلة فهمتيني، وبغاك تجاوبي عليهم فهمتي. مرحبا. المهم السؤال الاول هو الناس السمية، قال لي سولها سميتها راه تقول لك خديجة، و vraiment سميتك خديجة. ضروري خويا خصني نعطيك السمية ديالو؟ لا السمية ديالك انت فهمتي، السمية ديالك قال لي خديجة فهمتيني. سميتي خديجة. وهي وقال لي السؤال الثاني سولها واش مخطوبه ولا لا، وقلتي لي عاد دابا بلي خاطبك شي واحد. مخطوبه خويا. مخطوبه. شحال المدة باش مخطوبه؟ تقريبا دابا شي عام. عام تقريبا باش انت مخطوبه. خويا. تقدر تعطيني السمية نتاع هاد الخطيب ديالك؟ ضروري خويا. لا كان ممكن اختي. شنو نقول لك؟ لكن ما نقدرش صراحة. ما تقدريش تعطيني السمية ديالو؟ علاش؟ شنو واش نعطيك السمية ديالو ولا غير الحرف باش كيبدا؟ لا عطيني السمية ديالو باش يقدر هو يربح هاد 200 درهم ولا، حيت اخر سؤال هو هذا. هو سميتو اخويا مراد. مراد. خويا. الله يعين الواحد الله يعين. وفين حبي؟ شكرا بعدا بزاف بالروج. وفين؟ هاني مزيان، عارفك ما مضيعانيش، ديما مربحاني. ديما مربحاني، ديما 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 عارفك ما مضيعانيش كاع. وبعدا راه كيتضحك ديما فرحان. الله يخليك ديما ضاحكة وتهلاي في هاد السيد بزاف الصراحة راه عارفك خدام. عارفك عارف. جا مع الصباح ديما ربحتيني مع الصباح مع الصباح. عارفك عارفك عارفك. وفين غادا؟ وفين شاداها؟ فين شداها؟ ها في الدار. صافي. ها في الدار ولا خارج؟ خارجه مع مالين الدار لا. بالصحة والراحة. عارفك مربحاني ديما. دخلي الدار بكري، دخلي الدار بكري. ودخلي الدار ما تبقاش تدوري بزاف. المهم اختي باش بلا ما نضيعوك وقتك، شكرا صافي بزاف. راه خلينا الخدمة هادي راه المعلم. راه ربح 200 درهم. صافي دابا نبدل حوايجي انا جاي عندك. صافي. المهم اختي الله تهلاي لي في راسك، الله يعاونك. دابا شي قهوة انا صيفط لك نجي عندك. 200 درهم اخويا، عرفتي أنا مبروك. عارف، ما تصيفط مبروك لي عليك أنا. 200 درهم. صدقني دابا نبدل حوايجي دابا. مبروك عليك 200 درهم، مبروك عليك هاد بنت الناس هاد. واه هي اللي كاينه عاوتاني. باش بالرجل بغيت نسولك سؤال واحد، شنو الحاجة اللي خلاتك تقول بلي غتجيب سميت؟ ماك عارفه واخا هكاك راه ما كنت باغي نقول لك في الاول اللي جاب سميتك ضربنا شي شطيحه وكنت خايف ما تجيب سميتك. ساعة بالرجوله راه نعلبوا الخدمة. شنو دير دابا؟ تكمل الخدمة ولا غادي؟ دابا نسمح في والمعلم دخلات 200 درهم. دخلات 200 درهم نمشيو وشوف بعدا واش هي هذيك 200 درهم ولا هي حقيقية هي. شوف الصحة والراحة اخويا 200 درهم. حقيقية حقيقية. وشنو بغيت تقول كلمة قبل ما تمشي؟ دبروا على بنات الناس وتهلاو في بنات الناس. وقول شكرا على 200 درهم. شكرا الله الصحة يسهل والراحة عليك. اخويا، قبل ما تمشي تضربنا شي شطيح. نسطحو نجي نهزو الباله كاع. خذ اللي بغيتي، خذ راحتك. نهزو الباله كاع. بالا يا خويا. ودازت قدامي ويا امي ويا محلاها بنت بلادي وشابه ويا تحية ولاد الناس. شكرا بزاف، الله يعاونك الراجل وان شاء الله اللي في راسك. وطلع الخنشه بعدا. خليك. تهلا اخويا في راسك. تهلا اخويا. بغيت واحد الدقيقة اخويا، ماشي وئام. لا. هكا وئام ياك. ياك الشماتة الاخر عامين وانا تنتسناك. ما كاين لا سمعيني لا والو، حشومه عليك. إياك والنفاق في المشاعر، فالحب صدق والكذب خيانة. كيفاش تيطنز؟ دابا مبقاش اخويا. لا ما تجيش عندي صافي، سير بعد مني قطع اخويا هادشي الله يرحمك. اجي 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 اختي اجي. خرجتينا دابا. اجي اختي اجي. دمرتي البنت صح. كل اللي حبيتهم بصدق وخذلوك، كل اللي مديت ايدك لهم وطعنوا، اتركهم لله. سير ساعتين سيرات وما تستقبل عباد الله سبعة من الله يرحمك الوالدين. اش انا خويا كاع انا ندير هادشي هذا؟ لا خويا صافي قطع. صافي اخويا تهلا في راسك. علاش تبكي دابا؟ علاش؟ خويا عامين وانا ما راه حياتي هذيك. صافي بلا ما تدمري راسك. صافي خويا الله يوفقك نمشي معاك. فكرتك يا بنت الناس، تفكرت مدى زمان شكون ينسيني.